افتكرت حكايه غريبه قوي، والحكايه دي وحصلت يعني في واقعنا. واحد عايز يعدي، فاهم، عايز يكبر بمراته يعني وبتاع، يتجوزها من وراها وكده، فقال لها ايه؟ اختاريني. فقعدت تدور تدور تدور، وبعدين جابت لي واحده عندها سرطان. ماشي؟ طبعا الراجل ما عندوش فكره، وده مرض كامل، وبالعلاجات والكلام ده والحاجات دي الدنيا ممكن تمشي. قال لها هي جابت لي واحده عندها سرطان ليه؟ عشان يشتغل ممرض، عشان ما يتمتعش مع الست ابدا، يشتغل بقى ممرض ويجري على الدكتور ويجري على الصيدليه ويجري على البتاع. المهم ما قالتلوش ان جابت له فطبعا اتجوزها وبتاع، وبعد ايه؟ شهر شهرين ثلاثه اربعه الراجل اكتشف البتاع هيطلقها. عيب، يعني واحده مبتلاه وبتاع، وقال لك كده ايه؟ حرام عليا لو عملت المساله دي وبتاع، خلاص هكفل. تمام؟ مات. طبعا بعد ايه؟ بعد ما صرف من فلوس واشتغل ممرض زي الست ما رسمت بالظبط. تمام؟ قال لها طيب انا عايز اتجوز. فبتدور له دلوقتي على واحده عندها سل. خرب بيت شيطان. دي ده ايه اللي بيحصل ده؟ ومراته وام عياله بتعمل فيه كده؟ ليه ده؟ المستشار مؤتمن فين يا وليه؟ وليه دي بتعمل ايه دي؟ جوزها ابو عيالها بترفض في عزه، ترفض في فلوس وغناه والكلام ده كله بين ايديه. يوم لما يقول لها اختاري لي، تقوم تختار له وتغش الغش ده. ايه اللي بيحصل ده؟